السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد، يا رب تكونوا في أفضل حال. في فيديو اليوم بنتعرف على أهم أساسيات الكارتن وولز اللي هي الحوائط الزجاجية في برنامج الريفت، ولأن الكلام فيها يطول وفيها العديد من التفاصيل ففي هذا الفيديو بنتعلم الأساسيات، وفي فيديو الأسبوع القادم إن شاء الله بنتعرف على مميزات وتفاصيل أكثر. فلو تهمك هذه المواضيع لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. أما الآن خلونا ننتقل للريفت ونبدأ الفيديو. نرسم الكارتن وولز في ريفت أو الحوائط الزجاجية بنفس الطريقة اللي نرسم فيها أي بيسك وول عادي في ريفت، إما أن نستخدم الكيبورد شورت كات WA بحيث أنه نبدأ نرسم الوولز، أو أنه من قائمة أركيتكتشر نختار الوول، يعني إما نستخدم الشورت كات أو نروح نختارها من الأركيتكتشر. من هنا عندنا في البداية البيسك وول، لو نزلنا على تحت بيكون عندنا 3 اختيارات للكارتن وول. لو بدينا نرسم الكارتن وول اخترنا الاختيار الأول، بعدها عندنا طبعا مجموعة من الأشكال للدرو، وهي نفس الأشكال اللي موجودة في الوول. نختار مثلا اللاين ونضغط نقطة البداية ونضغط نقطة النهاية، أو نحدد المسافة أو نشوف temporary dimensions. من هنا لو نبغى نشوفها في 3D نضغط على 3D، لو نبغى نشوف الفيوز التو فيوز أو عندنا كذا فيو مع بعض نضغط WT على الكيبورد ونضغط ZA للزوم أول، فبكذا نقدر نشوف البلان و 3D أو كان عندنا elevation أو غيرها، وممكن نكبر ونصغر فيها من هنا من السلايدر. من هنا لو اخترنا عندنا الكارتن وول، لو جينا للقسم الأول وتكلمنا فيه في مجموعة من الاختيارات المهمة. بالنسبة للبيس لو جينا بس بدون ما ضغطنا ويعني لمسنا عليه من هنا بيبين لي إنه البيس الأساس اللي يبدأ منه هذا الحائط الزجاجي، فهنا عندنا إما ليفل 1 ولو نبغى ممكن نخليه يبدأ من ليفل 2، لكن لو اخترنا ليفل 2 ما ينفع إنه يكون بادي من ليفل 2 ويصل للليفل 2، فنضغط على كانسل. لو جينا هنا اخترناها unconnected ممكن نجي ونختارها level 2 بس يكون unconnected مثلا 8 متر، فبكذا يكون بادي لنا من الليفل 2. ممكن نرجعها الليفل 1، وبعدها في عندنا بعد البيس احنا ممكن ايضا نشوف البيس من واحدة من elevation. نضغط مثلا على النورث elevation نحطها هنا جنب البلان، من هنا نقدر نشوف أوضح هذه الأمور. من هنا عندنا الليفل 1 هو البيس لهذا الوول. لو جينا وغيرنا في بعد البيس بداية البيس يكون عندنا الأوفست، لو نبغى نخليه أوفست من ليفل 1 ممكن نضغط مثلا على 2، نضغط على انتر أو نضغط على أبلاي، فبكذا ارتفع لي عن ليفل 2 عن ليفل 1 مترين. لكن لو نبغى يبدأ من تحت ليفل 1 مثلا نضغط -1 أو -1، فبكذا بيكون باديلي من تحت الليفل 1. فمن هنا نقدر نتحكم في الأوفست للبيس، نرجعها زي ما كانت الزيرو. بعدها من هنا التوب نفس الشيء، بس في التوب بيكون عندنا اختيار unconnected، لكن في البيس ما عندنا الاختيار unconnected، بيكون level 1 2. لو عندنا أكثر من level بتكون باينة كلها هنا بنفس الأسماء اللي احنا مسمينها هنا. فلو جينا مثلا اخترناها تكون الليفل 2 بتكون على 4 متر، وبعدها unconnected height ما راح تقدر تعدل فيه من هنا. لما تخليها unconnected بتعدل الرقم زي ما تبغى، مثلا 8 10 15 متر، أكثر أقل أو حتى تحت الليفل 2. لكن مجرد انك تجي وتربطها مع ليفل 2 بتكون مع ليفل 2. ولو جينا وغيرنا ليفل 2 مثلا من هنا ضغطنا عليها واخترناها انها تكون 6 متر، ضغطنا على انتر بيكون على طول يعني يتحرك معاه مباشرة. ونفس الشيء لما هنا اخترنا ليفل 1، لو جينا ضغطنا على الليفل 1 واخترناها مثلا -1 ضغطنا على انتر بيكون ينزل معاها، فبتكون خلاص مربوطة مع هذا الليفل، ولما حرك الليفل بتتحرك معاه مباشرة. فهذه الأوامر جدا مهمة. وبعدها التوب أوفست نفس الشيء من هنا، يعني نفس ما البيس أقدر أسوي له أوفست، والتوب نقدر نسوي له أوفست وإما بالبلس أو الماينس. يعني لو جينا واخترنا مثلا تكون 1 متر نضغط على أبلاي أو إنتر بيكون فوق ليفل 2 بمتر. لو نبغاها تحت ليفل 2 مثلا -2 نضغط على إنتر فبيكون الحين طولها 4 متر. فبكذا نقدر نتحكم فيها من هنا. بعدها عندنا هنا آخر اختيار مهم بنتكلم فيه في الجزء الأول اللي هو الروم باوندينج. هذا الاختيار جدا مهم، وعلى فكرة موجودة في الوولز أيضا العادية. لو رحنا مثلا من هنا ليفل 1 ورسمنا وول
مثلا نختار البيسك وول، نختار أي نوع من الوولز ونرسم من هنا روم بهذا الشكل. بعدها لو جينا واخترنا الكارتن وول وخليناها مقسومة مثلا بهذا الطريقة بس لاين، نرسمها مثلا من هنا لهنا. الآن لو استخدمنا الروم فيتشر بلافرافيت من روم اند اريا وضغطنا على روم، الحين هذه غرفة وهذه غرفة منفصلة، بيكون هذه الغرفة لها رقم منفصل، مساحة منفصلة، رقم مختلف، اريا فوليوم مختلف، وهذه بتكون مفصولة عنها تماما. لو نبغى احنا الحائط الزجاجي هذا ما يكون سيبريتر او فاصل بين هذه المكانين، نروح ونشيل هذا الصح من هنا، فبكذا بيكون هذا المكان يحسب لي اياه مكان واحد. نروح الروم ونضغط عليها، فبكذا كأن الوول هذا أصلا الزجاجي ما هو موجود أساسا، ما يحسب لي إياه. فبيكون هنا نفس الغرفة نعطيها نفس الاسم، نفس الاريا، بتكون في السكجول عندنا نفس الغرفة. فبهذا الاختيار من المهم أن نعرفه لو حبينا نستخدمه بأي شيء، لكن نستخدمه كبارتيشن وما نبغاه يعتبر كروم. فهذا اختيار جدا مهم أن نكون عارفينه. فبكذا خلصنا الجزء الأول من هذه المعلومات وبننتقل للجريد. بنتكلم الآن على الجزء الثاني والثالث اللي هم الجريد أو الشبكة، إما الفيرتيكال اللي هي العمودية أو الهوريزونتال اللي هي العرضية. عشان تبان معنا هذه الاختيارات أكثر بنسوي بس خطوة واحدة وبنرجع نتكلم عليها بالتفصيل. نضغط على Edit Type من هنا، بس نختار اللي هو Fixed Number أو Fixed Distance، نضغط على Apply. أوكي، من هنا عندنا صارت بانت لي تكون عندنا الاختيارات تبان أكثر. في عندنا الفيرتيكال جريد عندنا عددنا 13، والهوريزونتال عددها 3. هذه الاختيارات محددة بحسب عندنا كم طول هذا الوول. يعني لو جينا غيرنا عن 20 مثلا خلينا 25 وضغطنا على انتر، زادت عدد الفيرتيكال جريد صارت 16 بدل كانت 13 أعتقد، فصارت 16 لأنه طولناها. أو لو جينا وغيرنا مثلا 6 متر خليناها 8 متر وضغطنا على انتر، تغيرت عندي بدال 3 صارت 5. فبكذا لما نحدد العدد بيكون متحددة عندي بسبب أنه اخترنا احنا في الفيكست نمبر. بعدها هنا عندنا الجاستيفيكيشن. في الفيرتيكال والهوريزونتال عندنا نفس الاختيارات بالضبط. بينفعنا هذا الاختيار لو جينا واخترناه مثلا من الاند، فصارت عندي الشيء الزايد أو الجزء الزايد من الوول صار عندي في النهاية أو في البداية. ومن هنا هذه القرارات جدا مهمة أثناء عملية التصميم، بحيث أنه نحسب حسابات لهذه الأشياء. لو دخلنا المعلومات الصحيحة زي اللي ما هو موجود في الطبيعة بيكون نتفادى هذه الأغلاط أو هذه الزيادات. لكن لو صارت ممكن نجي ونغير هذه الاختيارات، مثلا نختار أنها تكون من السنتر فيكون جزء في النهاية وجزء من البداية متساويين، وبعدها الأجزاء اللي في الوسط تكون متساوية مع بعض. وفي عندنا اختيار اللي هو الانجل. لو حبينا مثلا نحط زاوية نختار مثلا 15، نضغط على ابلاي او نضغط على انتر، فبتكون غير لي الاتجاه لها بانجل معينة. ممكن نخليها مثلا 20، نضغط على ابلاي فتغير لي صار الأكثر. فبكذا لو بهذه الاختيارات ممكن نضيف لمسة أو تاتش في الديزاين يكون جدا بسيط بدون ما نسوي أشكال معقدة أو complicated shapes، بس إننا إحنا نعرف نتعامل مع الكارتن وولز. نغيرها مثلا 45، نضغط على أبلاي فبكذا تغيرت لي. لو نرجعها زي ما كانت نضغط على الصفر. ومن هنا الأوفست لما نبغى نخليها أوفست من السنتر يعني، أو أوفست من الإند أو البيجينينج. لو جينا للإند نضغط على أبلاي، وبعدها نبغى نخليها أوفست من الأند مثلا متر، نضغط على انتر فصارت أوفست متر من الأند. ونفس الاختيارات هي في الهوريزونتال، عندنا هنا بتكون العدد هي 3. لو جينا ممكن نختارها من البداية beginning أو end أو center، نفس الاختيارات. لو كانت هذه ما هي 6 متر بيكون عندنا نفس الشيء، تكون زيادات في النهاية والبداية. مثلا لو كانت عدد زي 5 نضغط على انتر فبيكون عندنا هنا جزء زائد في التوب والبوتم يكون متساوي. ليه؟ لأنه اخترناها من سنتر. لو اخترناها في البيجينينج بيكون في الأعلى في الجزء الباقي زي ما هو باين لنا من هنا. فممكن نعدل على هذه التعديلات ونشوفها من البداية. نرجعها 6 متر
ومن هنا طبعا بيكون عندنا البيجنينج والاند والسنتر، هنا ما راح تختلف لأن العدد متوافق مع التقسيم اللي احنا اخترناها. ومن هنا نفس الشيء الانجل، بنقدر نجي ونخليها 15، نضغط على ابلاي فصارت على زاوية، نقدر نسوي اوفست نرجعها 0. بعدها هنا لو كانت من البداية، من هنا الاوفست نضغط مثلا نخليها متر، نضغط على ابلاي، فبكذا صارت من هنا أكبر ومن هنا أصغر، نخليها 2 فصارت من الأعلى أصغر بزيادة. فبكذا نقدر نتحكم في هذه الاختيارات من هنا. الاختيارات اللي هنا ما راح تأثر على أي حائط ثاني نرسمه، يعني لو جينا ورسمنا نفس الحائط بالضبط، ضغطنا عليه في الماوس رايت كليك واخترنا create similar وجينا رسمنا واحد جنبه بالضبط، بتكون الاختيارات اللي سويناها مثلا في الجريد، حتى لو جينا وخلينا له انجل مثلا 15 ضغطنا على انتر ما راح يتأثر الثاني معاه. لكن لو ضغطنا على edit type وبدينا نغير في التايب نفسه لهذا الوول، هنا بيكون يأثر على أي حائط نرسمه مرة ثانية. فمن المهم قبل لا نبدأ في الإديت تايب نسوي دوبليكيت بحيث إنه ما نخسر أو الخصائص الأساسية لو حبينا نرجع للأشياء أو الاختيارات البيسكس اللي موجودة في ريفت. نرجع كنترول زد نرجع نفس الحائط زي ما هو، ومن هنا نضغط على edit type. نبغى نشوف الاختيارات اللي موجودة في الفيرتيكال والهوريزونتال جريد، بس قبلها نضغط على دوبليكيت. من هنا مثلا نسميها أي اسم إنه إحنا نلاحظه أو نعرفه، نضغط على أوكي. من هنا عندنا في الاختيارات، عندنا في الفيرتيكال والهوريزونتال نفس الاختيارات بالضبط. عندنا اللاي اوت، إما إنه fixed distance أنت تحدد السبيسينج، أو إنه في عندنا none إنك أنت ما تختار ولا اختيار. في عندنا الفيكست ديستنس وعندنا الفيكست نمبر، بيكون عندنا هذا السبيسينج جريد اوت، يعني ما يمدينا نغير فيه، يعني لأنه هو بيقسمها على حسب طول هذا الوول. أو الماكسيمم سبيسينج تحدد له، يعني المسافة أو المسافة القصوى بين الاثنين مثلا تكون 3 متر أو 2 أو 1.5، فبكذا بتكون عندك أكبر. أو إنه المينيموم تكون هي 3، نضغط على أوكي. فبكذا نقدر نغير فيها بالطريقة اللي تعجبنا وتناسبنا. هنا هذه الاختيارات لو اخترناها وضغطنا على أوكي خلاص بتكون مرتبطة بهذا الوول. فمن هنا نكون ننتبه لهذه الاختيارات. ممكن نختارها fixed distance ونخليها 1.5 متر، هذا الاختيار اللي اخترناه في البداية. ومن هنا نفس الاختيارات بالضبط، والسبيسينج تتحكم فيها من هنا. فهذه أهم المعلومات اللي تعرفها عن الجريد في الكيرتن وولز في ريفت. نضغط على أبلاي وأوكي. بعد ما عرفنا كيف نرسم الكيرتن وول في ريفت أو الحائط الزجاجي، وكيف نقسم هذا الوول الأجزاء بالجريد سواء كانت vertical أو horizontal، يعني ضبطنا الشبكة بالشكل اللي احنا نبغاه، أيضا نقدر نتلاعب أكثر بالجريد، وممكن نضيف مولينز على نفس الجريد سواء كانت بشكل دائري أو مستطيل أو مربع. وأيضا ممكن نتلاعب في نفس البانل، يعني إحنا الكيرتن وول كامل كحائط قسمناه الأجزاء، هذه الأجزاء ممكن تكون مربعة مستطيلة أو معينة بحسب ما شفنا قبل ثواني، إنه إحنا نقدر نغير الأنجل وتكون مثلا على أشكال معين أو بأي شكل إحنا اخترناه. المهم شيء جدا مهم إنه أنت بتشتغل في ريفت في الكيرتن وولز لازم تحط ببالك إنه يتكون من مجموعة من السيستمز، ما هو سيستم أو كاتيجوري واحد. يعني لما نجي نختار الوول نفسه بهذه الطريقة بيكون عندنا 1 العدد، ولو رحنا وضغطنا على الفلتر من هنا بنشوف إنه 1. لكن لو جينا وحددناها بهذه الطريقة بنشوف إنه صار عندي 88 ومكتوب عندي إنه multiple categories selected، يعني مجموعة من الأصناف حددناها. لو رحنا للفلتر علشان نشوف الشيء اللي احنا محددينه بنشوف عندنا الكاتيجوريز ان عندنا بانل وعندنا جريد والوول عندنا 1، فمجموعهم 88. يعني الآن لو ضفنا جريدز أكثر وضفنا بانلز سواء كانت سوليد أو كانت مثلا نوع حائط مختلف، وأيضا ضفنا مولينز، بتكون هذه الأعداد أكثر من كذا بكثير. فبيكون لو كان عندنا حوائط زجاجية كثير في المشروع فبيكون الفايل ثقيل، فلازم تنتبه على هذا الموضوع. نضغط على أوكي. الآن احنا الحين لو نبغى نغير شكل الشبكة بشكل مختلف ثاني عن هذا اللي احنا شايفينه، يعني احنا لما نضغط على الوول نفسه وبعدها نغيره من هنا vertical و horizontal بيكون محدد عندي الشكل.
أما ممكن نروح ونغير فيه من قائمة Architecture من Build بنضيف Grid، يعني بيكون عندنا مو من هذه القائمة، ما هو من البروبرتيز، لا من الاركتكتشر. عندنا هنا 3 أشياء تحت البيلد، بيكون 3 أشياء مخصصة للكرتن وولز. في البداية عندنا الكرتن سيستم، هذه بتكون مخصصة للماس وبنتكلم عليها في الأسبوع القادم إن شاء الله. لكن هنا عندنا الجريد، لو ضغطنا عليها نقدر نضيف جريد سواء للفيرتيكال أو هوريزونتال. عندنا 3 اختيارات، إما all segment يعني لما نجي ونختار على هذا اللاين كامل بنضيف إما vertical أو horizontal. نقدر نضيف في البداية، في النهاية، في النص. نجي هنا مثلا في النص نضغط فبيكون أضاف لي إياه بهذا الشكل كامل. لو نبغى في الفيرتيكال نضغط عليه بهذا الشكل، لو ما نبغاه ممكن نضغط كنترول زد علشان نشيله. لكن لو تبغى تضيف مثلا هنا نضغط كذا. فهنا هذا الأول سيجمنت، لكن هنا وان سيجمنت تقدر تضيف إما vertical، لو جيت حطيتها الماوس في النص من الأعلى بيكون كذا في الفيرتيكال، لكن لو جيت للنص من تقدر تقسمها أصلا أكثر فكذا. هنا مثلا horizontal، هنا نضيف vertical. فبكذا تقدر تضيف تصاميم مختلفة للكرتن وولز وتقسمها بالطريقة اللي تعجبك. فهنا نضيف one segment، وممكن حتى نجي ونصغر هذا المكان أكثر بأننا نقسمه بهذه الطريقة. فكذا نقدر نتحكم فيه ونضيف one segment، ونقدر نصغر هذا الشكل كل ما نضيف يكون عندنا أشكال أصغر. وفي الاختيار الأخير في البليسمنت اللي هو all except picked. إيش يعني هذا الاختيار؟ لو ضغطنا عليه، لو نبغى هذا كامل الvertical بس المكان هذا ما نبغى فيه، فنيجي نضغط هنا ونضغط مثلا هذا المكان إنه ما نبغاه، إما نضغط على escape أو نضغط كذا مكان فاضي، فبكذا حط لي في المكان كامل ما عدا هذا المكان. مرة ثانية نشوف مثلا grid، نختار هذا الاختيار، نجي هنا لكن ما نبغى الأماكن هذه اللي في النص، وبعدها نضغط على الاسكيب، فهنا حط لي بس في البداية والنهاية. فبكذا يكون أسرع من إني أنا أروح ونختار وان سيجمنت ونحط في البداية والنهاية. ممكن يكون هذا التصميم عندك تبغاه في النهاية والبداية، فكذا يكون أسرع إنك تحط هذه الأجزاء. لو ما نبغى نرجعها زي ما كان، نضغط على كنترول زد ونرجعها زي ما كانت في البداية، كنترول زد، فكذا رجعناها زي ما كانت. فبكذا نقدر نضيف جريد من هنا. لو نبغى نضيف مولينز عندنا تقريبا نفس الاختيارات، عندنا إما جريد لاين فبيضيف على اللاين كامل سواء vertical أو horizontal، وممكن نغير النوع من هنا. هو هنا اختارنا الريكتانجلر في دائري، أو ممكن نختار هنا ممكن تغير من الآن أو تغير بعد ما تخلص. وهنا لو تبغى تضيف one segment، يعني مثلا نجي هنا نضيف بس من هنا بهذا المكان أو هنا، فكذا نضيف بس one segment. وبعدها لو اخترنا هذا all grid بيكون يسوي لي الوول كامل، بس نجي ونختار عليه فسوالي إياه كامل. ونقدر نغير النوع من هنا، فبكذا نقدر نغيرها كاملة. ممكن نغير النوع لها، نحدد عليها، نضغط على الفلتر ونختار المولينز، نضغط على أوكي. بعدها من هنا عندنا هذا النوع، نضغط على edit type ونغير من هنا النوع. عندنا الفاميلي، هنا الريكتانجلر، ممكن لو نبغى السيركلر، في عندنا 25 عندنا 50، نختار اللي يعجبنا مثلا 50 أو 25 ونضغط على أوكي. فبكذا صارت أصغر وبشكل دائري، فكذا ممكن نتحكم فيها. وأيضا نقدر نتحكم في المولينز لما ندخل على الإيديت تايب. من هنا نفس الشيء، لو نبغى نغير المولينز من الإيديت تايب راح تتغير في التايب نفسه. فبس لو ما تبغى ينحفظ في نفس النوع ممكن تسوي دوبليكيت قبل لا تبدأ، لكن احنا اوريدي مسوين دوبليكيت. عندنا هنا في الفيرتيكال مولين وعندنا الهوريزونتال مولين، بس بالبداية خلونا نحذفها المولينز اللي اصلا موجودة ونبدأ نشتغلها من الإيديت تايب. نحدد عليها، نضغط على الفلترز. بس هنا حابة انبه له، شوف عدد الايتمز اللي صارت موجودة بعد ما اضفنا المولين، صارت جدا العدد كبير، فلازم ننتبه. احنا بس حائط واحد سوالي هذا العدد. نختار تشيكنا، نختار على المولينز، نضغط على اوكي، بعدها نضغط على الديليت، فنبغى كذا حذفناها كلها. الآن نختار على نفس الكرتن وول وندخل على الإيديت تايب، يعني المولينز نقدر ندخل على الإيديت تايب ونضيفها أو نضيفها من الأركيتكتشر. من هنا عندنا في الانتيريور تايب، عندنا فيرتيكال وهوريزونتال هي نفس الاختيارات، بس نجيبها هنا عشان نشوف في 3D.
في عندنا الانتيريور تايب، لو اخترنا عندنا مثلا النوع، هنا عندنا كل الأنواع الموجودة. نقدر نختار السيركلر مثلا 25 إنها تكون الداخلية، ونضغط على أبلاي، فصار عندي اللي هي الأجزاء الداخلية بس. لو ضغطنا على أوكي بنشوف إنه الأطراف اليمين واليسار، خلونا بس نغير الشيدد، صار اليمين واليسار ما فيهم، بس الأجزاء الداخلية. لكن لو نبغى نضيف اليمين واليسار اللي هم البوردر 1 اللي هو واحد منهم، هنا أيضا عندنا مجموعة من الاختيارات. ممكن نخليه اللي على الطرف يكون ريكتانجلر مثلا 50، نضغط على أبلاي، فضاف على الطرف اللي في النهاية من هنا. والبوردر الثاني بيكون نفس الاختيار، نضغط على أبلاي، بيكون البوردر اللي هنا. فلو ضغطنا على أوكي الآن إحنا طيب عندنا قلنا هنا الانتيرير هم الأجزاء اللي في النص الداخلية، والبوردرز هذا رقم 1 وهذا رقم 2. الآن في الهوريزونتال عندنا نفس الاختيارات، نضغط على Edit Type، عندنا هنا الانتيرير تايب اللي هي الداخلية، الخطوط الثلاثة اللي هنا. بعدها ال1 ممكن يكون هذا أو هذا، وال2 هذا أو هذا أو العكس، يعني مو مهم بالضبط نعرف إيش، ممكن نشوف من هنا على طول. يعني لو ضغطنا على الانتيرير يكون 25 عشان يكون نفس هذا. بعدها نضغط على أبلاي، فهنا سوالي الداخلية. لما نجي هنا ونختار على البوردر 1 بيكون مثلا هذا الاختيار، نضغط على أبلاي، فصار الجزء هو اللي تحت، ضاف لي من هنا. وبعدها الأخير نضيف، بيضيف لي اللي في التوب. يعني الحين لو ضغطنا على أوكي بيكون التوب ما عليه. لو نبغى نضيفه نضغط عليها مرة ثانية، نضغط على Edit Type ونيجي هنا ونختار مثلا نفس الاختيار هذا، بحيث انه الخارجية تكون نفس النوع ريكتانجلر والداخلية تكون بشكل دائري، ونضغط على أبلاي. فبكذا لو جينا ورسمنا نفس هذا النوع الكيرتن وولز، خلاص البانل بتكون معه. يعني لما نجي ونختارها كيرتن وول، نرسمها مثلا من هنا اللي هنا، بتكون متقسمة بنفس التقسيم وبنفس أنواع المولينز اللي احنا اخترناها. فننتبه لهذه النقطة، يعني لما نروح نضيفها من الاركيتكتشر بيكون مختلفة، بتكون على الول هذا بس. لكن لما نضيفها من الإديت تايب بتكون خلاص من الحائط نفسه، لو نرسمه بأي مكان مرة ثانية بيكون موجودة معانا. وأيضا الآن بنتكلم عن البانلز اللي هي التقسيمات نفسها. الآن لو تبغى تحدد وتحذف منهم ممكن تحدد عليها. لو تبغى تحذف من الجريدز أو المولينز هذه، من المهم إنك تسوي لها أنبن. ممكن تحفظ الاختصارات UP أو PN، أو ممكن تجي تضغط عليها بس عشان تسوي لها أنبن، وبعدها الآن تقدر تحذفها. لكن لو كانت بن بهذه الطريقة ما راح تقدر تحذفها. لو ضغطت على ديليت ما راح تقدر تحذفها أبدا. لو تبغى تتراجع وترجع المولين اللي كان هنا نضغط على كنترول Z. لو تبغى تسوي له بن عادي نروح ونضغط بن من هنا، أو نستخدم الاختصار PN. فكذا عرفنا كيف. وأيضا نقدر نحذف الجريد نفسها. يعني لو جينا اخترنا كذا، اخترنا احنا محددين على الجريد، ممكن نسوي لها أنبن ونحذفها. لو حذفناها ممكن نسوي لها ديليت. لو تبغى ترجعها نضغط على كنترول Z. لو جينا وحددنا على واحدة من البانل وغيرنا فيها، مثلا حددنا عليها، لو كانت متسوى، لو كان عليها بن ما راح تقدر تغير عليها، فلازم تسوي لها ان بن. بعدها من هنا نقدر نغير نوع هذه مثلا نغيرها لنوع ثاني، ممكن نخليها وول عادي فتصير سوليد بهذا الشكل. وممكن نغيرها الكيرتن وول نفسها. يعني لو جينا وحددنا عليها ورحنا اخترنا مثلا الكيرتن وول هذه، فصار كيرتن وول داخل كيرتن وول. ولو رحنا للإديت تايب مثلا وحطيناها fixed distance وزودنا أو حطيناها مثلا الفيكست نمبر وضغطنا على أوكي، ممكن يكون أضاف لي هنا مجموعة من المولينز داخلها. لو حددنا عليها مرة ثانية بالتاب، فكذا حددنا عليها، نضغط على Edit Type. ممكن هنا أيضا نخليها في ال vertical fixed number وفي ال horizontal fixed number. لو نضغط على OK فصار سوالي شبكة داخلها بهذا الشكل.
فبكذا نقدر بكل سهولة إنه نتحكم في البانلز ونضيف أو نحذف منها أو نعدل عليها. الشيء المهم بس إنه نستخدم التاب لما نرسم أو نشتغل على الكيرتن وولز، بتساعدنا إن نحدد إما المولينز أو الجريد أو البانلز أو الكيرتن وول كامل. نجي بس عند المكان اللي الأقرب للشيء اللي إحنا بنحدد عليه ونضغط في التاب ونحدد عليه بهذا الشكل، وبعدها نشوف إيش الشيء من البروبرتيز اللي إحنا حددناه. من هنا نقدر نغير نوع، إما زي ما قلنا نختار من البيسك وولز أو نختار من الكيرتن وولز أو نحذف البانل تماما. وأيضا ممكن نختار مثلا وول بشكل عادي بحجم صغير أو ثكنس تكون بسيطة، وبعدها نغير اللون ونضيف ألوان. يعني ممكن نوصل الديزاينز وأشكال شكلها جميل بنفس الوقت تكون جدا بسيطة، بس إنه إحنا عرفنا نستخدم الرفت ونعرفنا التكنيكات في الكيرتن وول. آخر نقطة بنتكلم عليها وهي نقطة جدا مهمة داخل الإديت تايب. لما نرسم في الوول، نرسم كيرتن وول مثلا من هنا لهنا، في اختيار جدا مهم بس حابة أنبه عليه. لو جينا اخترنا عليها وضغطنا على إديت تايب، في هذا الاختيار اللي هو أوتوماتيك إمبيد، ممكن نحط عليه صح وممكن لا. الآن بنشوف الفرق. الآن ما عليه صح، نضغط على أوكي، يعني ما غيرنا ولا شيء. لما نروح للبلان مثلا ليفل 1، خلينا نحط البلان بهذا الاتجاه، نشوف سكر الإليفيشن. الآن لما نرسم وول عادي مثلا من هنا لهنا. الآن لو رحنا واخترنا هذا الكيرتن وول، نحذف هذا، نضغط عليه، نضغط على ديليت، اخترنا عليه ونختار كرييت سيميلر، أو نروح من الاركيتكتشر ونختار وول، وجينا رسمنا وول داخل هذا الوول مثلا من هنا لهنا، بيطلع لنا ايرور على طول. ولما نروح لل3D ما احنا شايفين ولا شيء، نحذف أيضا هذا الوول ونجي هنا، بيكون التو وولز داخل بعض بس ما احنا قادرين نشوف الكيرتن. أشوف الأغلب الناس كيف ترسم مثلا وول عادي مثلا بهذا الشكل، وبعدها ترسم وول من مثلا من هنا لهنا، أو تروح مرة ثانية ونختار architecture وبعدها تختار الوول اللي تبغاه، ترسم من هنا لهنا، وبعدها نروح ونرسم وول. فهذا الشيء بياخذ وقت، فإحنا ما نحتاج نسوي هذه الخطوات. كل اللي علينا نسويه إنه نحط صح، نضغط على الإديت تايب وبعدها نيجي هنا ونختار صح بهذا المكان ونضغط على أوكي. فبكذا صار على طول عندي مكان، يعني فرغ لي مكان داخل الوول للكيرتن وولز، صار هذا جزء وصار هذا جزء ثاني، وأيضا صاروا متصلة ببعض. يعني لما نجي ونصغر الكيرتن وول نفسها داخل الحائط صار داخلها، يعني أو رفعنا هذا صار هذا تحت، يعني سواء نتحكم، صاروا الاثنين مرتبطين ببعض بطريقة أو بأخرى بهذا الشكل بدون ما يكون عندي أي ايرور. يعني لو رحنا للإيرورز بنشوف إنه إحنا ما عندنا ولا ايرور. وأيضا لما نستفيد من هذه الخاصية جدا لما نرسم التاورز في ريفت أو المباني العالية، غير البيوت بنستخدم فيها ويندوز أو الفلل العادية، لكن لو بنرسم تاورز بنستفيد جدا بأننا نستبدل الويندوز العادية بالكيرتن وولز. وهذا الأوبشن اللي حبيت أنبه عليه وهو في غاية الأهمية. وبكذا تقريبا نكون غطينا أهم أساسيات الكيرتن وولز، ونكتفي بهذا القدر الفيديو اليوم، وزي ما وعدتكم نكمل في فيديو الأسبوع القادم إن شاء الله، وبنتعرف أكثر على المميزات اللي بتساعدنا أثناء عملية التصميم. لو عجبك هذا الفيديو ومحتوى القناة أقدر دعمك لو ضغطت على زر اللايك. لو عندك أي سؤال أو استفسار اترك لي إياه في التعليقات وبرجع لك في أقرب وقت إن شاء الله. ولو بتسمعني لهذه اللحظة أشكرك جزيل الشكر على المشاهدة، وأتمنى لك كل التوفيق. في أمان الله.